السلام عليكم. في هذا ليكزارسيس غادي نحاولوا نتعرفوا على لا كلاس فيكتور، شنو الدور ديالها وكيفاش نقدروا نخدموها. غنديروا فيكتور، لا كلاس سميتها فيكتور. هي كلاس بريديفيني في بيبليوتيك جافا، ولكن هذا الفيكتور كتعطيني ليست، كتمثل لي ليست. ولافونتاج هي ليست، نقد ندير فيها ليست مثلا ديال برودوي، نقد ندير فيها مثلا ليست ديال لي شين د كاركتير، نقدو نديرو فيها ليست ديال اي حاجه بغينا. دابا في هذا لوكا غادي نديرو، او في هذا ليكزامبل نديرو فيكتور ديال لي سترينغ. هنايا ما بين انفيريور و سوبيريور كنحددو لا ليست ديالاش. هنايا غادي نخدموها لي شين د كاركتير وغادي نسميوها ليست. يعني ليست هي السميه ديال لا ليست فيكتور ديالي، وغادي يكونوا عباره عن ليست شين د كاركتير كيف قلنا. ولكن قبل خاصني نكليكي على هاد import vector باش كنقول له غادي نخدم لا كلاس فيكتور ديال البيبليوتيك جافا بوين اوتيل. فوالا دابا حيد لي ليغور، و اي كلاس كنخدمها ديال جافا كن امبورتي البيبليوتيك ديالها. دونك دابا قلت له ليست هي دابا سميت لا ليست ديالي ديال فيكتور هي ليست، ولكن مازال ما عندوش لومبلاسمون في الميموار حتى كندير له نيو فيكتور سترينغ. دابا عاد كنكون كرييت له يعني عنده لومبلاسمون في لا ميموار. ولافونتاج دابا مثلا عندنا لا ليست خاويه، غادي يعطينا يعني هنايا كيبين لنا بين لي كروشي كاين ليست دي زيليمون، ولكن ما عندي فيها حتى حاجه. غادي نمشي هاد لا ليست نحاولوا نونجستريو فيها شي دي زيليمون. نديرو ليست بوين اد، عندنا اد هي اللي كتخلينا اجوتيو لي زيليمون. نديرو اونتر دوبل كوت فال 1 بوين فيرغول في التالي ليست بوين اد دوبل كوت عاوتاني نعطيو واحد لا فالور كيف ما بغينا، نسميو عالي مثلا بوين فيرغول في التالي. نديرو انغيسترومون اخر نزيدوه ليست بوين اد دوبل كوت نديرو انغيسترومون chaise بوين فيرغول في التالي، نزيدو انغيسترومون اخر. نحلو لي دوبل كود ديالنا، نديرو امبريمونت ونشدو القوس ونديرو بوين فيرغول في التالي. دابا شنو نديرو؟ نافيشيو، نديرو سيسو، نديرو ليست افيشيو لا ليست كامله. ها هي عطاتنا يعني لونجسترومون اللي كاين او لي زونجسترومون كاملين اللي عندنا في لا ليست فيكتور ديالنا. في الاول لاحظنا عطاتها لنا خاويه، دابا ملي اونجسترينا عطاتنا لا ليست عامره. دابا ندير واحد الفاريابل نسميوه يكون string element egal list point get، وكنعطيو لاندكس ديال لونغيسترومون اللي بغينا الفاريابل element ياخد لا فالور ديالو. يعطينا get 1 هي عالي، وغادي نافيشيو الفاريابل element ديالنا نشوفو شنو يافيشي لنا. نيكزيكوتيو، ها هو افيشا لنا element egal عالي.
غنديرو تيست واحد اخر. هاد المره غنديرو variable دو تيب int nombre élément. غنديرو list point size، يعني يعطينا لا طاي ديال لا ليست فيكتور ديالنا، بمعنى شحال فيها من انغيسترمون، شحال فيها من اليمون. وغادي نافيشيو الفاريابل ديالنا بسيسو nombre élément égal، نكونكاتينيو بلس ونحطو الفاريابل ديالنا سميتو nb élément، ونكزيكوتيو. شوفو شنو يافيشي لنا. او افيشي لنا 4، يعني عندنا 4 ديال لي زيليمون في لا ليست. السايز هي اللي كتعطينا لا طاي ديال لا ليست ديالنا. نديرو واحد تيست اخر دائما على لا ليست ديالنا. دابا مثلا بغينا نافيشيو لي زيليمون كاملين بلا بوكل فور. غنديرو int i ايكال 0 و i انفيريور list بوين سايز، حيت list بوين سايز قلنا كتجيب لنا لا طاي ديال لا ليست ديالنا كامل، و i بلس بلس يبقى انكريمونتي واحد بواحد. نديرو واحد الفاريابل نحتاجو باش افيشيو، يعني هو اللي ياخذ لا فالور كل مره ديال ليليمون. كنديرو ايغال ليست بوين جيت اي، يعني المره الاولى جيت تكون زيرو، هي ياخذ لا فالور ديال فال 1، ومنين غادي يعني الدور لا بوكل وغادي تانكريمونتي اي غتولي جيت اي، غتولي واحد وهي ماشيه. دابا بحال هكا يافيشي لنا الريزولتا، يعني كي باركوري لا ليست كامله بلا بوكل فور وكي افيشيها لنا. غنديرو ليست بوين ريموف اللي كتخلينا اننا نسوبريميو ان اليمون من لي زيليمون اللي كاينين في لا ليست، وكنعطيوه لاندكس ديالو، بمعنى لومبلاسمون. ودابا لومبلاسمون هو عالي، هو اللي كاين في 1 حيت كنبداو بزيرو. زيرو هو فال 1، واحد هو عالي، جوج هو شيز، و3 هو امبريمونت. دونك كنافيشيو موراها لا ليست، نافيشيو دي زيتوال باش نسيباريو لي زيكزامبل، ونافيشيو لا ليست ديالنا. ها هو ما افيشالناش عالي حيت هو اللي كان في لومبلاسمون 1 وحنا سوبريميناه ببوين ريموف. نسيباريو بدي زيتوال، نكملو لي زيكزامبل ديالنا. غادي ندير واحد ليكزامبل اخر وغادي نديروه باف ونتيستيو. غنديرو list point contain if list point contains، بمعنى الكونتوني ديال لا ليست كامله الا كان فيه شيز غادي نافيشيو سيسو element exist else نافيشيو element non exist. دونك داك list point contains كتخلينا نشوفو الكونتوني ديال لا ليست كامله، نقدو نقلبو فيه واش كاين داك لا فالور اللي عطيناها له اونتر دوبل كوت شيز، واش كاينه في لا ليست كامله، لا ليست ديالنا فيكتور. الا كانت كاينه نافيشيو element exist، الا ما كانتش نافيشيو element n'existe pas. هنا غيقول لنا element exist حيت كاينه شيز، غنبدلو لا فالور نديرو شي فالور مثلا ما كايناش فال، خاصو يافيشي لنا element n'existe pas في هاد المره. فوالا داكشي اللي افيشا لنا. نسيباريو بدي زيتوال. نديكلاغيو واحد الفاريابل pose، بمعنى position égal list point index of،
بمعنى دابا حنا كنعطيوه لا فالور وهو غيرد لنا لا بوزيسيون ديالو. واحد ليكزامبل درناه قبل، حنا كنعطيو لا بوزيسيون هو كيعطينا لا فالور دابا العكس، وكنديروها بوين اندكس اوف، وكنعطيوه اونتر دوبل كوت لا فالور اللي بغينا نعرفو البوزيسيون ديالها، ونديرو سيسو ولا فاريابل بوز. هاو عطانا بوز 1 شاز جايه في البوزيسيون 1، حيت فال 1 جايه في البوزيسيون 0، شاز في لا بوزيسيون 1، امبريمون في لا بوزيسيون 3 في لا بوزيسيون 2. نسيباريو دي زيتوال. نديرو ليست بوين remove ونديرو remove الامبريمونت. نافيشيو لا ليست. فوالا، يعني دابا بقاو فيها غير جوج ديال لي زيليمون. السلام عليكم.